انا حتى رحت نحيت les faux cils ومسحت ال fond de teint هنا وبانت الحبة باش تفكرت بلي راهم دايرين anniversaire ولازم يحتفلوا، ولابسه الجبة تاع ماما وفرحانه هكا. شوفوا انا ما عنديش بزاف ملي دخلت للدار ودخلت لدارنا directement العين طايه، parce que اليوم l'anniversaire تاع نهال ma nièce و la voisine تاعنا ياسمين كيما راكم تشوفوا هكذا. هذه ياسمين c'est une sœur تاني، donc انا دايرين عشاء وما باليش وشنو، ودوك شوية راح نديروا الحفلة لهاد الزوج ياسمين ونهال. وكي نشوفوا هاد le gâteau باين تاع ميا كيك. ميا كيك c'est une très bonne amie، و à chaque fois تكون عندنا occasion في الدار نروح directement نقولها ميا الو نزحف كاطو هذا اللي راكم تشوفوا فيه اليوم. نقدر نقول لكم بلي بالك عيطت لها à midi، قلت لها voilà en urgence sauvez-nous بوش كان عندك thème Barbie، المهم تاع بنات خدمت لي هذا كيما راكم تشوفوا. هادي c'est une pièce تاع 10 personnes هكا، وتقدر دير لكم كيما حبيتو. ميرسي مياتي باربي. نوني كيفاش حتى تربات هذه ضربه واحدة وحبات تصور ما فهمتش. شافتني انا. كيف حتى فتحي لنا فمك برك وري لي عباكم علاش ماش حابة تفتح فمها؟ parce que ما عندهاش سنان. فرماشه فرماشه وريهم لي. شوفوا اليوم l'anniversaire تاع نهال، joyeux anniversaire. شحال دارت في عمرها؟ 9، الله يبارك. راهي لابسه باربي دوري ماشي ما فهمتش هذه عشي داخله ادخلي بعد انتيا وانتي زغرتي سميرة هاي ب la robe blanche هذه زغرتي زغرتي وانتي تاني هذه تاني ياسمين. هاي ياسمين هاي هاي ياسمين زغرتوا لها بحقي نوبه ولابس الاغير دوكا في زوج 26 les jumelles. صحيت وانتي والو هي مصدره تاع الصح بالعرض تجيب الطول. Joyeux anniversaire.